السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وما خصكم حتى خير. مهم البنات، اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم تحدي الحصاله اللي دايرين في واحد المجموعه، وانا درتها مع وليداتي تما دخلتهم معايا في التحدي، ندى وعمران. وانا دايرة هنا جوج ديال المجموعات، يعني جوج ديال التحديات في جوج ديال المجموعات. هذه مجموعة ديال الطريق الى الجنه، المجموعة ديالنا ديال العائله، وهذه المجموعة ديال الاصدقاء، صديقات ديالي اللي داير المجموعة. كيف كتشوفوا البنات هنا مقطعاها، واخا مقطعاها راني مسكوتياها، دايرة سكوتش مسكوتياها، دايرها السلوفان والسكوتش باش ما كنعاودش نشري وحده اخرى وصافي. هادشي علاش واقتصاد. حنا هاد الحصالات باش كاقتصاد، يعني نقتصدوا. داكشي علاش انا ما شريتش وحده اخرى، شريت حصاله واضطريت ندير هادي. علاش درتها؟ علاش درت ليها كسكوتش؟ باش ما نشريش حصاله ب5 دراهم. ديك 5 دراهم خشيتها. هادشي اللي كاين البنات. وعلاش لا ما نشجعش معايا ندى وعمران حتى هما هكا نحفزهم، ودرت لهم تما حصالات ديالهم. كيف كتشوفوا انا هذا دايرة فيها، عمران حتى هو داير فيها. انا بديت التحدي هنا دايرة غير 10 دراهم والوريقات. هنا في هاد الحصاله ديال الوريقات و10 دراهم، وهنا ثانية درت ثاني دايرة فيها. المهم هذه انا باديها هذه شي شهر باش بديتها هاد الحصاله، وكل مرة كنقول غنشجع نصور معكم فيديو، ما كنساليش باش نصورو. راكم عارفين مع الخدمة ما كنساليش باش نصورو. وهذه يلاه بديناها غير هاد الاسبوع، غير هاد النهار بديناها اليوم، شريتها غير اليوم. هذه شريتها غير اليوم وخشيت فيها 10 دراهم وخشيت فيها واحد الوريقات. هادشي اللي كاين البنات. المهم التحدي ان شاء الله هذه ان شاء الله يا ربي غادي تحل في رمضان، وهذه تحل في شعبان، وهادو غيتحلوا في الصيف، والوليدات ديالي غيحلون في الصيف ان شاء الله يا ربي. المهم بلي نبغي نحل ديال ندى وعمران عندي معكم فيديو، وبلي نبغي نحل هادو بجوج عندي معكم فيديو ان شاء الله باش نعرفوا شحال جمعنا فيهم ان شاء الله يا ربي. هادشي اللي كاين. كنتمنى تشجعوا وليداتكم، علاش لا ما تشجعوهمش في هاد التحدي. التحدي راه زوين بزاف البنات، وكيتعلموا الوليدات التوفير. من هنا كتعلموا وليداتكم التوفير. واخا انا ندى وعمران صراحة عندي عمران ماشي ندى، عمران عندي ما كيوفرش وما كيبغيش، مازال دابا تحفز واحد شوية حيتاش هاد الارنوبه حفزاته واحد شوية. اما ندى يعني مسكينه واخا هكاك يعني كتبغي تجمع، ولكن عمران ما تيبغيش يجمع. باللي كيعطي الا باللي كيبغي يعطيه هكا بابا شي حاجة. هاد الشيء اللي كيكون في هاد الحصاله هذا ماشي عمران كيوفرهم صراحة. عمران بحال دابا كيقول بابا اعطيني ديال المصروف ديالي، وعاد كيعطيه الزايد ديال الحصاله. هذا هو اللي كيدير عمران، هادشي اللي كيدير عمران هو اللي كيعطي له المصروف هنا، والفلوس اللي كيعطيهم لي بابا عاوتاني كنصرف منهم شوية في ال goûter وكنخشي منهم في الحصاله باش نجمع بزاف الكمية. هكاك يعني هنا داك كتجمع اكثر من عمران. عمران عندي انا ضعيف شوية من ناحية الفلوس، ضعيف كيبغي يخسر، كيبغيش يخلي الفلوس. وصراحة عمران شبه البابا ما تيبغيش يخلي، وحتى انا صراحة تنخسر، ولكن باللي كنبغي ندير شي حاجة كنديرها. هذا ما كان، ملي كنبغي ندير شي حاجة في راسي كنديرها. لهذا علاش درت هاد الحصاله هادي، ودرت هاد الحصاله هذه ديال العائلة، وهذه صديقات ديالي. هادشي اللي كاين. وهادو ديال ندى وعمران حتى هما كيف قلت لكم ان شاء الله يا ربي باللي غنحلوهم غادي نشاركهم معاكم. وكنتمنى هاد التحدي ان شاء الله نكمل فيه، وكنتمنى نقدر نكمل فيه ونجمع داكشي اللي على بالي، اللي باغا نجمع انا في البال ديالي ان شاء الله يا ربي. هادشي اللي كاين. وهنا واحد هنا شي فلوس درتهم هنا صراحة، هادوك ماشي محسوبينش في التحدي، هادوك ما محسوبينش في التوفير، لان هادوك غير خشيتهم هنا باش يتخبعوا لي وصافي. داكشي علاش خشيتهم. اليوم واحد الحاجة. هذا ما كان. وباللي غادي نحل الحصاله ان شاء الله معكم، غنحيدهم هما الاولين، نحيدهم عاد باش نحسب داكشي اللي جمعت، اللي وفرت من التوفير، من داكشي البيت ديالي، يعني من المصروف الخاص ديالي. هذا ما كان. انا بغات تقول لكم شي حاجة، انا غادي نعطيها الكلمة ونختم معكم الفيديو. ما تنساوش ديروا واحد القليب زوين بحالكم، وديروا واحد ال commentaire، وكتبوا لنا في الكومونتيرات النوع تاع الفيديوهات اللي كيعجبوكم. هادشي اللي ولا تحديات ولا شي حاجه، ولا التحديات اللي كيعجبوكم، اي حاجة ان شاء الله يا ربي. كنتمنى نقدر نعاود نرجع في هذه القناة ونعاود نخدم عليها شي شوية، لانها طاحت وانا ما بقيتش قاده نخدم عليها. صافي مع الخدمة والعيا ما بقيتش قاده نخدم عليها نهائيا، وكنتمنى ان شاء الله يا ربي نقدر نخدم عليها ونقدر نعاود نطلع السويع ونعاود نطلع المشاهدة. كلشي طاحوا ليا. هادشي اللي كاين البنات. انا كدير لكم ديروا لايك وبسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي. هذا غير فيديو قصير ان شاء الله يا ربي، بغيت نشاركو معكم باش نحفزكم، باش اللي بغات دير التحدي تبداه معايا. بسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي.